انا مش من الناس اللي هي اتولدت بتغني او انا اكتشفت ده متاخر جدا. فقلت انا مش عايزه احط نفسي مغنيه الجاز او مغنيه الروك او مغنيه البلوز. انا عندي حاجه تانية انه المزيكا اللي بعملها انسبايرد من الفولكلور وهي شبه الفولكلور بس هي مش فولكلور, هي اتس ماي اوريجينال ستاف. ممكن يكون ده حاجه شبه النيو فولك شويه, هو مش فولك هو نيو فولك ومتاثر بالمزيكا الفولك شويه.